الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين. وبعد، أحمد الله سبحانه وتعالى أن أحيا مثل هذا اللقاء، وأشكر الإخوة الفضلاء والمشايخ الأجلة في هذا المسجد، وعلى رأسهم شيخنا الدكتور محمد ضاوي وأخونا الشيخ الفاضل يوسف جزاه الله خير على ما يقومون به من حقيقة برامج عظيمة ليست بسهلة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعظم لهم الأجر والمثوبة عنده. أقول يا كرام، بادئا ذي ببدء، أول أمر نهنئكم بما تبقى من الشهر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا وإياكم على ما فيه من الصيام والقيام وسائر الأعمال. يفرح الإنسان يا كرام بإدراك هذه النعمة العظيمة، إدراك نعمة إيش؟ رمضان. إن الله سبحانه وتعالى مكنه من إدراك هذه النعمة بأن يكون بصحة وعافية ويقوم ويصوم مع الناس. بعض الناس حبس عن هذا الخير بسبب وفاة، أو ربما كان مع الناس لكن حبس بسبب مرض، فلا يستطيع أن يصلي مع المصلين ويصوم مع الصائمين ويتعبد الله سبحانه وتعالى ويتلذذ بهذه النعمة. فاحمد الله سبحانه وتعالى أن مكنك لهذا الخير العظيم. وبالطرف المقابل يحزن الإنسان على ما يراه من تفريط الناس بما تبقى من الشهر. أول رمضان غير نصف رمضان. أول رمضان كانت المساجد تمتلئ، العصر، الفجر، وباقي الصلوات، وهذا ملاحظ ومشاهد في هذه الأيام. وهذا الأمر سببه فساد القلوب، لأن هؤلاء الذين أعرضوا عن هذه العبادة وتركوا هذه الطاعة سببها ماذا؟ أنه أمن وضعه كأنه أدى الذي عليه وترك هذه العبادات، وأن الله تبارك وتعالى قبل منه وأدخله الجنة وكان بالفردوس الأعلى من الجنة، فأعرض عن هذه العبادات. وهذا الأمر خطير جدا، خطير جدا أن يعرض الإنسان عن هذه العبادات، لأن كل يوم من ليالي رمضان وكل لحظة من لحظات رمضان يجب عليك يا عبد الله أن لا تتركها، لا تتركها. وكما ذكرت لكم فساد هذه القلوب أخبر بها النبي صلى الله عليه وسلم وبينها عليه الصلاة والسلام. وينبغي على الإنسان هنا أن يصلح هذه القلوب، يصلح هذه القلوب ويعيد حساباته مع الله سبحانه وتعالى. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. ثم مثل بالملك وحول الحمى والتفاصيل المعروفة التي تعرفونها. وقال في حال الأول لما ضرب النبي صلى الله عليه وسلم المثل، قال كالملك حول الحمى. تحفظون الحديث. إذا صلحت هذه الجنود، جنود الملك، صلح الملك، وإذا فسد الملك. وحال القلب هكذا، لأن الأعضاء هذه يا كرام، كل الأعضاء هذه تتأمر بأمر القلب، وكل إناء بما فيه ينضح كما قيل. فإذا صلح هذا القلب صلحت هذه الأعضاء، وإذا فسد هذا القلب فسدت هذه الأعضاء. والحاصل اليوم خاصة في هذه الأيام
ماذا يدل عليه؟ صلاح ولا فساد قلوب؟ أي نعم، صلاح. لا، اللي يترك الصلاة ويترك العبادة فساد قلوب. لا، احنا ما نتكلم عن المصلي، احنا نتكلم عن الذي أعرض. طيب، وكذلك من الأمور في هذا الأمر الخاطئة، انظروا إلى حال الناس بصلاة التراويح المسجد. وأنا يعني أتكلم معكم بصدق وبكل مرونة، ولعل الكلام يكون قاسي قليلا، لكن يعني أنا لكم ناصح. انظروا إلى حال المصلين في صلاة التراويح. كم عدد البشر داخل؟ كثير كثير كثير. طيب، صلاة العصر أين أهل الصلاة؟ ما في حد. يا أخوان، الأمر خطير جدا أنك تحرص على النافلة ولا تصلي الفريضة. ترى الله سبحانه وتعالى ما يتقبل منك الصيام، ما يتقبل منك هذه النوافل ما دام كنت مقصرا به فريضة. وقس على هذا الأمر في كل الأمور التي افترضها الله سبحانه وتعالى: صيام، زكاة، حج، سائر عبادات. الله لا ينظر إلى هذه النوافل ما دام كان العبد مقصرا في الفرائض. عيد حساباتك مع الله سبحانه وتعالى من جديد. أصلح قلبك، أصلح قلبك مع الله سبحانه وتعالى حتى يسددك الله ويعطيك الله ويمكنك الله ويفتح عليك الله سبحانه وتعالى. أمراض هذه القلوب قسموها أهل العلم، ولا يخفى على شريف علمكم. قالوا أمراض شهوة وغي، وأمراض شبهة وشك. لذلك قال الله سبحانه وتعالى في الأول في مرض الشهوة، قال: فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. مرض إيش؟ الشهوة والزنا، عافانا الله وإياكم من ذلك. وأما الأمر الآخر الشبهة، ذكر الله سبحانه وتعالى في القرآن، قال: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، وهو مرض النفاق، نسأل الله سبحانه وتعالى العافية منه، مرض النفاق. لذلك لو تنظرون انصبت جهود الأنبياء، كل الأنبياء، على إصلاح قلوب العباد، لأن صلاح القلوب فيه صلاح الأعضاء. ليس معنى هذا الكلام أن الشريعة لم تهتم بالجسد ولم تهتم بغيره من ما يعتني في بدن الإنسان، لكن الجهد الجهيد كله انصب على القلب، إلى تزكية هذه النفس وتطهير هذه النفس وتطهير هذا القلب من الأدران والشهوات والشبهات والفتن والنفاق ومن الغفلة ومن الجهل ومن الإعراض عن الله سبحانه وتعالى. لهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا ما يدعو في سجوده عليه الصلاة والسلام. واسأل نفسك، هل كنت تدعو هذا الدعاء؟ كان يقول عليه الصلاة والسلام: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على طاعتك، يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك. هذا النبي صلى الله عليه وسلم، هذا النبي صلى الله عليه وسلم يقول هذا الكلام عليه الصلاة والسلام. ولذلك سمي القلب قلبا لأنه يتقلب مرة إيمانيات فل مرتفعة، مرة إيمانيات منخفضة ونازلة. ذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم، وكثيرا ما كان يدعو بهذا الدعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل في قلبي نورا، اللهم اجعل في قلبي نورا، اللهم اجعل في قلبي نورا. كثير ادعى هذا الدعاء، دعاء وانت ساجد وانت يعني في التشهد الأخير: اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا
وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن فوقي نورا واجعل لي نورا. احرص على هالدعاء هذا العظيم. ادعي الله سبحانه وتعالى أن يطهر قلبك ويجعل فيه النور. لأن يا كرام إذا دخل نور الإيمان في قلب الإنسان وطهر قلب ابن آدم وجعل له الله سبحانه وتعالى في قلبه هذا النور، امتلأ قلب العبد إيمانا. يمتلئ قلب العبد إيمانا، لذلك يثبته الله سبحانه وتعالى في الدنيا في الفتن والنوازل وما يعترض على الإنسان، ويثبته الله سبحانه وتعالى في عرصات يوم القيامة، في عرصات يوم القيامة. لذلك قال الله سبحانه وتعالى يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع ومن علم لا ينفع ومن دعوة لا يستجاب لها. هذا النبي صلى الله عليه وسلم يدعو هذا الدعاء: قلب لا يخشع، من علم لا ينفع، ومن دعوة لا يستجاب لها. النبي صلى الله عليه وسلم يدعو الدعاء. كيف حالك أنت بالدعاء؟ هل دعيت الله سبحانه وتعالى بهذا الدعاء ولا ما زالت العملية شوية سائبة؟ لا، احرص طهر قلبك من هذه الأمور. إذا عرف الإنسان يا كرام هذا الأمر وأهمية تطهير القلب، ويجب عليه أن يسعى إلى صلاح قلبه. يعني اليوم الواحد إذا خربت سيارته وين يروح؟ أبو فايز وين يروح؟ يروح الميكانيكي. بنشرت سيارة يروح بنشر، مرض يروح الطبيب. طيب خربان قلبه وش يسوي؟ يقرأ القرآن، يدعو الله سبحانه وتعالى، يكثر السجود، يمتثل لأذكار الصباح والمساء، يلح على الله سبحانه وتعالى بالدعاء حتى يطهر الله قلبه ويصلح الله سبحانه وتعالى شأنه. لأن بصلاح القلب هذا تستقيم هذه الدنيا، تستقيم حياتك، تستقيم هذه الأمور كلها. فالواجب على المسلم أن يهتم بقلبه جيدا، وعندما تكثر الفتن، إذا كثرت الفتن يحرص على قلبك جيدا، والتزم هدي النبي صلى الله عليه وسلم الكتاب والسنة في هذه الفتن. والله جل وعلا أمرنا، قال جل وعلا واعتصموا بالله هو مولاكم نعم المولى ونعم النصير. الله سبحانه وتعالى هو النصير وهو المسدد وهو الفاتح عز وجل. لذلك تكون في صلاح قلب ابن آدم سعادته وسلامته من الآفات. فالكيس يا كرام من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. يحرص الإنسان على قلبه، يحرص الإنسان أن يصحح المسار مع الله سبحانه وتعالى. واصلح هذا قلبك، أصلح هذا القلب تصلح شؤونك كلها، وتصلح عباداتك كلها، وتصلح أعضائك. صلى الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى. جواد كريم والحمد لله رب العالمين.